ادم سد عليه في الطواليط وبارك كيلعب، والزوجة ديالو محصورة وباغا تدخل، ما عقلش عليها، تزيرات ومبقات قادرة تصبر اكثر. قضات سطيله ومشات لبلاصه اخرى وقضات غراضها. شوية غتسمع شي واحد كيصوني، غتمشي تحل الباب غتلقاه ال livreur مول بيتزا. غتقول لي لمن هادشي؟ غيقول لي هاد الزوج ديالك. ملاك ما بقات فاهمه والو، او بيتزا في الطواليط. غتقول ليه تسنى هكا دخلوا معكم الفريت، الفريت هذا فيه فيا، وقالت غادي يخرج غادي يقضي غراضو، ولكن السيد ما خرجش. بدات كتسمع شي صوت اللي دخل ليها الشك، وبدات كدير واحد العملية حسابيه في راسها. وهنايا غتفرقع عليهم باب وغتدخل وغتلقاهم باللي بجوجهم كيلعبوا. خرجات ولكن بقات شاكه، حست باللي هادشي ماشي هو هذاك. غتجيب ليهم جوج قريعات ديال المونادا باش يدكوا، غيدقوا عليهم غتعطيهم وغتمشي، ولكن دايرت ليهم واحد ال produit اللي غادي يخليهم vraiment مضاربين، واللي غادي يجلس فوق الطواليت الاول غادا تجري عليه برا وغتعطيه سطيله وغتقول ليه les femmes d'abord.